اهلين يا اخي. اهلين يا اخي. بديع. فهيم. أسيمة. فيني أسألك سؤال يا أخي؟ لا، انت زودتها زيادة عن اللزوم. ليك اذا ما راح تفهم بالذوق راح ورجي عليك السوق كله. بالله. لكن هي من طولي تقريبا بس معمباية شوي. الله يخلي لك اياها يا رب. لك يا اخي ما بتحب الالوان الفاقعة. قديش عمرها الوالدة؟ عفوا، انت شو دخلها؟ مشان اعطيك قطعة تناسب عمرها. بالاربعينات تقريبا. شوف لي هي. هاي من كل عقلها. إيه بنت 17 سنة هي بتستحي تلبسها. الله يخلي لك اياها يا رب. الله يخلي امك. وريني شي غيره. تفضل. اعطيني رايك بهالقطعة. هلا هي قطعة بزمتك مين بيلبسها هي؟ وفهد كمان، حل عني. ورجيني شي غيره ما عجبني. okay امرك يلا. ياخ. الحسيمة. أهلين يا أخي. أهلين يا أخي. بديع. فهيم. أهلين يا أخي. فيك تشوف شغلك. خليك. فيني أسألك سؤال يا أخي؟ كنت بدي أسألك أنا، بس تفضل أنت قبلي. على فكرة كنت بدي أسألك نفس السؤال أنا كمان. ليش، شو عرفك شو بدي أسأل؟ توقعت. أخي شو عم يعمل هون؟ أنت جاوب بالأول. الحقيقة إنه مثل ما بتعرف عيد الأم وعم جيب هدية للوالدة، الله يخلي لك. الله يخلي لك أنت. لا الله يخلي لك أنت. لا أنت وأنا كمان لنفس السبب موجود هون. okay okay، فيك تاخذ راحتك يا أخي. وأنت فيك تاخذ راحتك. تفضل. يلا تفضل تفضل. لا لا تفضل أنت. لو سمحت. تفضل. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. بدي إياك تنقي لي هيك هدية. عفوا عفوا، لا هيك ما بيصير، أنا جيت قبلك وأنا بدي آخذ هدية للوالدة قبلك. الله يخلي لك. الله يحفظ لك. بالله أعطيني هديك لو سمحت. إيه لا، أنت شكلك ما عم تفهم بنوب. نزل إيدك بلا حيواني. ما بدي نزلها وأنا مو حيوان ولا. ليك شو؟ لا تتسن علي ها. لك أنت لا تتسن يا شباب، يا شباب. عم بقول لك لا تمد إيدك علي. قلت لك أنا بحبه للدم، وبكرر وبرجع وبقول للمرة المليون، وهي قدام كل الزباين. ما في غيري هون يعني بالمناسبة، وهي قدام ما في غيره بالمناسبة. في برقبتي 10 وما عندي مشكلة يصيروا 15. وهذا بإيدي ما في غيره، ولما بيخترق المخ شو بيعمل؟ بيطرطش الحيطان كلها اللي قدامك. شاهد على روحك. 1 2. مالكم يا جماعة؟ في لا لا لا، مو أخي بديع، مو أخي بديع اللي بيقتلني. لميع، اوعك اوعك تنزل لحدا بيوم من الايام. قوم سامحني يا اخي، قوم قوم، سامحني يا اخي، سامحني. الله يسامحك دنيا واخره. الله يخزيك يا شيطان، الله يخزيك يا شيطان. روي. سامحتني يا اخي؟ طب تعال انت وياه لهون. سامحتك وسامحتني. تعال لا انت وياه، لعم اضرب انت وياه. والله لخلي الدبان هيك بمحلك وما تلحق تكشه. نحن بنورجيك. لك انت واحد ما بتفهم. انا ما خليت، ما عندك لك انا عم بطلعك عليك. لك انا بدي لا لا يا بديع لا. لك يا ناس يا عالم، لك حدا معه حبلة نسحبه؟ اتركني ما شفى غليلي. بس يا اخي قلنا عم تقلعنا برات المحل، انا بورجيك. عمو تعوا تعوا حبيباتي، تعوا تعوا. بتقولوا للماما ما عاد تجي لعند هذا العمو. شو؟ ليش؟ لانه العمو طلع واحد نصاب. شو؟ نصاب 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 نصاب. شوف اصابع رجليها ليك، شوف. قولي قولي قولي. لا مدام، اوعى تنزلي عن جارك النصاب يا مدام. واذا الدولار ب200 يعني البضاعة اللي جوا محلية. يخرب بيتكم فضحتونا، يستر على عرضكم بقى. يا بدنا نلم العالم عليك لسه. بوس. شو بدي بوس؟ بوس ايده لاخي. شو بوس ايده؟ يا خلص خلص، شو ما بدك ها؟ والله اعطيه الثانية يا اخي. شو اعطيه الثانية؟ شو عم تتحالفوا هلا هون؟ فوتوا لجوا. بوس ايده الثانية. خلص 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 ها. اعوذ بالله. تفضلوا يلا. سمفينا يلا. سمفينا يلا. تفضل يا اخي. ما بصير يا اخي، انت قبلي. اعوذ بالله يا اخي، لا يمكن اقبل، انت قبلي يا اخي. لا تتيس يا اخي، تفضل. اهلا وسهلا، محل محلكم. تعال تعال شوف. مرني. ندمان يا ابني؟ عفوا؟ عم بسألك ندمان شي؟ ندمان؟ أنا ما صدقته يا أخي، والله ندمان. شو رأيك؟ مو مقتنع، مو مقتنع. بوس التوبة، بوسة. ندمان عن جد ندمان يا أخي. بديع. فهيم. أهلين يا أخي. أهلين يا أخي. أنا بدي شيء للوالدة، يعني قلت لك عمرها بالأربعينات ومعباية شوي. عم تمزح يا أخي؟ لا أبدا. لأنه أنا كمان الوالدة بالأربعينات ومعباية شوي. أوه. فيني أسألك سؤال يا أخي؟ تفضل اسأل. شو اللون اللي بتفضله والدتك يا أخي؟ البيج. ياخ، لأنه أنا كمان والدتي بتفضل البيج. لا يا أخي عم تمزح. معناتها بيجنا لنشوف. حبيشكم. الله شو ذوق هالقطعة. عجبتك استاذ؟ والدتي هيك بتحب شيء. على عيني وراسي. عن جد بتجنن يا اخي. ضب لي اياها. نعم ضب لي اياها، بدي اخذ هديه للوالده وكثير حلوة القطعة. بعدين هذا اللون تحديدا بتحبه الوالدة. مين اللي لقاها يا اخي؟ ما بيهمني يا اخي، دور على قطعه ثانية لوالدتك. ليش مو حضرتك بتدور على قطعه ثانية لوالدتك؟ okay ضب لي اياها لو سمحت. لا اسكتوا، لا بتروح بتدور على قطعه ثانية، عم تسمع؟ طيب خلص لاقي لي قطعه مثلها. والله بدي اعتذر منك، مو صفيان غير هالقطعه عندي. كثير منيح، ضب لي اياها معناها. لا ليك بنصحك لا تكبر راس وتتحيوان. لا بدي كبر راس وبدي اتحيوان، ومو الي بتقلي حيوان، عم تسمع ولا؟ لا بقول لك حيوان و100 حيوان وقديش كمان. قديش اللي يركبك ويلف حارات الشام كلها. لك الي، لك انا بورجيك يا لك ايه رح ورجيك. والله لخلي دمك حميمك والله. ليك انا مليت من هذا الحديث، بس شكلك انت ما عم تفهمه. لك قلت لك في برقبتي 10 والله، ولا خليهم 15. هذا ما عم ينفع معك. لورجيك السلاح الثاني اللي بده يفجرك تفجير. هي الرمانة، هي الرمانة للقلوب المليانة. لا لا مو أخي بديع، مو أخي بديع اللي بيقتلني. لك ليش بتحيجني ليش؟ والله ما كان قصدي، ليش بتحيجني انت دايما؟ طولوا بالكم، طولوا بالكم. خلاص روق. يعني سامحتني يا اخي؟ طبيعي اني سامحك. اهلين يا اخي. اهلين يا اخي. فهيم بديع. اهلين يا اخي. هلا. okay ضب لي اياها. ايه على عيني. ايه لا ضب لي اياها الي. رجعنا؟ بقلعك انت وياه لبرا، ها؟ مو ناقصني مجانين انا. شفت يا اخي، انا من الاول كان قايل لي قلبي انه ما تاب، ما تاب يا اخي. لا انا ما بقدر اشوف الدم يا اخي. نزل ايدك لشو؟ مين وراك ولا؟ شو مين وراك؟ بدنا نسترزق يا اخي. طلع نلع لبرا. هلا عرفت مين وراك. انتو خلية كبيرة ولازم نحن نعرف فيكم من زمان. لك شو خلية؟ شو عم تخبص انت؟ بس ولا كلمة، ولا كلمة، ولا كلمة. يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم. لا لا يا اخي لا، مو اخي بديع اللي بيضرب الناس، لا. خلص امشي يا اخي امشي. يعني عجبك اللي صار فيك؟ اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا، امشي، اطلعوا لعوا، امشي. أنا عم بيأنبني ضميري. ليش يا أخي؟ عم تسأل ليش كمان؟ شو هذا اللي لابسه؟ مو حلوين يا أخي؟ بلا حلوين كتير يا حرامي. أنا حرامي؟ ليش يا أخي؟ لأنك سرقتهم من جوا هدول. خذ هي يا أخي. أعوذ بالله، أنا ما بلمس حرام. يا حيف يا حيف. نصاب، ما حكينا شيء. بتقتل القتيل قلنا قبضاي، بتمشي بجنازته قلنا واجب، خسيس هذا طبعك، ندل بتمرق، بس تكون حرامي حرامي. يا حيف يا حيف. تعرف أنا ما بيشرفني أمشي مع واحد مثلك. لك بفو يا حرامي حرامي يا حرامي يا خسيس يا ندل يا وضيع. شو بدك انعتك بعد؟ لك بس، وعم تقول بس، وعم تقول بس، وعم تبكي ندمان. ما حرامي ما بيندم. ايه شايف وش الحرامي كيف بيكون؟ هدول دموع التماسيح. خلص خلص يا اخي خلص، فوت رجع له اياهم يا اخي. هلا نحن مو حرامية. ايه مزبوط مثل ما عم يحكي اخي بديع، بس كل ما هنالك اني حبيت جربك وطلعت حمار. ما نجحت ابدا بالاختبار. فوت. خلي القشاط معي يا اخي. اشلحوا. امسك. اطلع. لحظة، وهي موبايلك، انتبه له ثاني مرة. موبايل؟ امشي يا اخي، امشي. لك امشي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بوش مين أنا متصبح اليوم؟ معقولة شهد؟ أبصر. Ba-da-ba-ba.